السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم بوزلوف كما راكم تشوفوا. ها voilà بوزلوف تاعنا غليته كما راكم تشوفوا، شوطناه وغليته في الماء والثوم والكمون. هذا ما كان، غليته مليح ومن بعد قطعته، ومن بعد دروك غادي نطيبه ب la sauce. طريقه سهلة ويجي بنين بزاف بزاف. نبدو على بركة الله. نسحقوا هنايا في البوزلوف تاعنا، نسحقوا البوزلوف. هنا ندير كمية تاع الزيت، ما نكثرش بزاف، كما نعرفوا البوزلوف ميدم. ها voilà، ونديرو هنايا راني دايرة حبه بصل كبيرة، دايرة واحد ثلاث فلوق تاع توم، وغادي نزيد بودره، غادي نزيد بودر، نزيد هنا كلشي نرموه عشوائي. نزيد هنا حبه طوماطيس كبيرة قطعتها هنايا كما تشوفوا، ونزيد مغرف كبيرة هكا تاع طوماطيس مصبره. هذه مغرف تاعي صغيرة شوية، غادي نزيد شوية مغرف هكا كبيرة، ونزيد له les épices، ونزيد مع الطوماطيس مصبره نزيد واحد قيمة نص مغرف تاع سكر. وهنايا نزيد les épices. ها voilà، نزيد هنايا هذه الثوم، هذه البصله مرحيه، نزيد شوية كما قلت لكم راني درتها هنايا هذه انا خدمتها مرحيه بصله. نزيد شوية ثوم مرحيه، ونزيد هنا شوية راس الحانوت ولا 7 بهارات كما نقولوا. ها voilà نديرو شوية، ونديرو هنايا كما تعرفوا البوزلوف مليح له الكمون، بصح ما نكثروش بزاف يطلق المرار. ندير مغرف صغيرة من هذه صغيرة، هذه مغرف صغيرة نديرو نصها كيما هاك. ونزيد هنا راس الحرور كما كتشوفوا مازال كاع ما درتهاش قابسته كيما هاك. تبغوا تزيدوا له فلفله حمراء زيدوا له. وندير هنايا الملح، الملح ما نكتروش بزاف، نديرو شوية مغرف هكا صغيرة ومن بعد ندوقوه، لخاطر هو ما يرفدش الملح في الساعة يرجع مالح. هكا مغرف كبيرة. ودروك نرمو عليه البوزلوف كما تشوفوا. ها voilà نرمو البوزلوف على هذاك هكا. ونديروه يتقلى شوية ونعاودو نولي لكم. كما كنتو تشوفوا بعد ما تقلى مليح ندير له الماء. الماء درته بارد normal. ها voilà غطيته دروك نبلع عليه ونخليه يطيب. حتى كي يطيب نقلع له نحل له البلع ونديره يتجمر على نار قليله ونخليه ينشف من la sauce، ونعاود نولي لكم ان شاء الله. وها voilà وجد معنا البوزلوف تاعنا، جات تبارك الله يشهي بطريقة سهلة. يوجد في ربع ساعة يوجد. نتمنى يكون عجبكم وتجربوه، والى الملتقى ان شاء الله في recette واحدة اخرى. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله.